السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا ملاح وتكونوا بخير. مرحبا بكم معايا في قناتكم وقناتي لي ديليس دو جور. اول حاجه نرحبوا بلي زابوني جدد ونرحب ميم تانيك بلي زابوني القدم. الوغ توجور مع لي ريسيت الساهلين لبنان والبوكو بلوس لي ريسيت الناجحين. اليوم ان شاء الله حنشارك معكم وصفتين لو تيم تاعهم لا كورجيت بالقرعه، حيجوا بزاف بنان ساهلين وخفاف. بالنسبه لا بروميير ريسيت راح نخدموا كيف حساء تاع القرعه، تجي بنينه وبطريقه جديده وتجي بزاف خفيفه تانيك. وبالنسبه لا دوزيام ريسيت حنديرو كيف لي كيش تاع لا كورجيت، حيجوا بزاف بنان. فوالا كيما راكم تشوفوا فيهم دايوغ يشهوا شهيتكم في الجنه ان شاء الله. هكذا بلا ما نطول عليكم نروحوا كيف باش نكتشفوا لي زانغريديون ولا بريباراسيون تاع هاد لي دو ريسيت. بسم الله. نبداو بلي زانغريديون تاع لا سوب. نحتاجو هنايا حبيبات قرعه، انا استعملت 4 حبات، نتوما كل وحده دير على حساب عدد افراد الاسره تاعها. وهنايا عندي حبه بصل نقيتهم وقسمتهم بشكل صغير كما راكم تشوفوا فيهم. هنايا عندي كاس موان دوا تاع لا كريم ليكيد، الكريمه الخاصه بالطياب الخاصه بالطبخ. هنايا اللي حبت تستعمل كاس تستعمل، اللي حبت دير كيما انايا كاس موان دوا ما كان حتى اشكال. هنايا عندي مغرفه كبيره تاع ماكله تاع فارينه، نحتاجو تانيك شويه معدنوس قسمته بشكل رقيق. هنايا عندي 3 بورسيون دو فرomاج بلون جبن ابيض. عندي هنايا 3 سنينات تاع الثوم غابي. نحتاجو تانيك 2 مغارف كبار تاع ماكله تاع الزيت. هنايا عندي مغرفه كبيره تاع ماكله تاع الزبده. اي بور لي زيبيس نحتاجو شويه ملح وشويه فلفل كحل. هذا واش فيها لا سوب تاعنا، هادو هما لي زانغريديون ديالها. فوالا هنايا بديت لا بريباراسيون تاع لا سوب. في لا مارميت ديالي درت الزيت والزبده. توجور انايا لي سوب ديالي نقلي الخضره بالزيت والزبده. نعطيكم هاد التدبيره ولا هاد لو كونساي، توجور نقول لكم ديروا شويه زبده كي تقلوا لي ليغوم تاعكم، راح تعطيهم مذاق هايل. لا سوب تاعكم حتجي بزاف بنينه. فوالا خير ملي ديروا زيت وحده. بعد ما سخنوا لي شويه هنايا ندير هادوك لي ليغوم كما قلت لكم القرعه والبصل. بالنسبه لا كونتيتي تولي ليكم بيان سور. هنايا في هاد ليطاب نزيد عليهم هذيك مغرفه كبيره تاع ماكله تاع لا فارين. الفارينه رايحه تساعد لا سوب ديالنا باش تجينا خاتره، فوالا ما تجيناش خفيفه، تجينا شغل فلوتي. نقلو بيان هاد لي ليغوم البصل والقرعه مع لا فارين، نقلوهم مليح حتى هذاك البصل يطلق كامل الماء ديالو. فوالا خلوها في راحتها، قلوها بيان، عطوها وقتها باش تحصلوا على بنه مليحه ونتيجه تكون بيان. فوالا قلوهم بيان. انا هنايا ماش راح نتقلق عليهم. فوالا نغطي لا مارميت ديالي ونخليهم على راحتهم. درت لهم نار قليله ونخلي كامل هذاك البصل يطلق الماء ديالو. فوالا هنايا من داك حركوا البصل والقرعه تاعكم باش هذيك الفارينه ما تلصق لكمش في لو فون تاع لا مارميت. فوالا حركوها بيان، قلبوا بيان هكذا باش ما تلصق لكمش، وعاودوا غلقوا عليها باش هذاك البصل كما قلت لكم يطلق كامل الماء ديالو. فوالا هنايا بعد ما تقلى لي بيان هذاك البصل مع القرعه، هنايا نضيف عليهم حفنه صغيره برك تاع المعدنوس، ونزيدوا عليهم هذوك 3 سنينات غابي تاع الثوم. فرانشمون هاد لا سوب لا راح تجيكم بزاف بنينه. فوالا هنايا بعد ما زدت لهم المعدنوس والثوم نضيف عليهم شويه ملح وشويه فلفل كحل. فوالا ما تغفلوش عليها كامل، قلبوهم بيان هاد لي زانغريديون ديالكم باش لا فارين ما تلصقش. ان توكا ماشي حتلصق لكم باسكو سبقنا ديجا الزبده وثاني كمان البصل طلق كامل هذاك الماء ديالو، الوغ ماش حتلصق لكم لا فارين. وهنايا في هاد ليطاب نزيد هذاك الكاس تاع لا كريم ليكيد. فوالا ريحتها ما شاء الله وهي راهي تتقلى برك، مازال ما طابتش كومبليتمون والريحه تاعها راهي مانيفيك. فوالا نحركو كامل هاد لي زانغريديون ديالنا كيف. فوالا هنايا بعد ما تقلاو لي بيان هاد لي زانغريديون ديالي، هنايا نمرقو هاد لاصوب تاعنا فوالا بالماء سخون بيان سور، وما تمرقوهاش بزاف، جوست تغطى لنا هذيك الخضره. فوالا لازم تمرقوا بالماء سخون بور نو با ستوبي لا كويسون تاع هذوك لي ليغوم.
فوالا هكذا جوست نغطو لي ليغوم ديالنا. فوالا كيما راكم تشوفوا جوست غطيت غير هادوك لي ليغوم، ما ديروهاش بزاف مايحه. نغطي هنايا على لا مارميت ديالي ونخلو لا سوب ديالنا طيب في راحتها. فوالا هنايا بعد ما طابت لا سوب ديالي، هنايا راني رايحه نضيف عليها اون ديرني هادوك لي 3 بورسيون دو فروماج، و بيان سور نميكسيو لا سوب ديالنا بيان. بسم الله. نشوفوا هنايا كيف لاباط تاع لي كيشوش فيها. عندي هنايا 250 غرام دو فارين، 250 غرام تاع فرينه، 125 غرام دو بور، 125 غرام تاع زبده تكون غامولي يعني تكون بدرجه حراره الغرفه. عندي هنايا 50 ملل 50 ملل تاع الماء. عندي ان جون دوف صفر تاع حبيبه ولاد الدجاج، وبيان سور نحتاجو الملح. نبداو نخدموا لاباط تاع لي كيش. عندي هنايا هادوك 125 غرام تاع زبده نضيفهم على 250 غرام تاع فرينه. الفرينه تاعي كيما نقول لكم توجور انايا نغربلها على لافونس باش نتحصل على نتيجه مليحه. نزيدو ديك الرشه تاع الملح، وبسم الله نبداو نخدموا لاباط ديالنا. ندخلو بيان هاد الزبده في لافارين غير هكذا، غير بلي بو دي دوا، غير بصبعتينا ما تعجنوهاش باش تحصلوا على دي كيش مبسين فوالا ماشي معجنين. فوالا هنايا بعد ما دخلت كامل هذيك الزبده في الفرينه، هنايا نضيف هذاك الصفر تاع حبيبه ولاد الدجاج، ونزيد تانيك هذيك 50 ملل 50 ملل تاع الماء، وبيان سور نجمع ولا نطم لاباط ديالي. فوالا راني رايحه تنطم وحدها وحا تنطم فاسيلمون. فوالا هاد لاباط بزاف ناجحه، نعتمدها انايا بزاف في لي كيش ديالي. سا ديبون الا حبيتهم مبسين برك نستعمل هاد لاباط، الا حبيتهم مقرمشين نستعمل اون بات وحده اخرى بيان سور. ولا راكم انتريسي نشارك معكم دي كيش اون بات كروستيونت، فوالا اون بات مقرمشه. هاي ليك هنايا لاباط ديالي بعد ما طميتها، شوفوا شحال طريه، لا تيكستور تاعها بزاف طريه وخفيفه. فوالا هنايا راني رايحه نبدا نشكل لاباط ديالي في لي مول ولا في لي فون دو تارت. فوالا الطريقه المعروفه، نحكمو اون بول هكذايا نفاصونيوها بيان، نعطولها اون بيل فورم روند هكذا، ونبداو نشكلو في لي كيش ديالنا. عبالي تعرفوا كامل هاد لاستوس. فوالا انا نحب نخدم هكذايا. سينو كي تكون عندي كونتيتي كبيره، كي يكون عندي حجم كبير، نفتح كامل لاباط ديالي. بون قبل بيان سور نفرش كامل نحط كامل هاد لي مول، ابخي نحط فوقهم لاباط كي نحلها بعود الرشته ونبلاصيها بيان داخل لي مول. فوالا هذيك الطريقه نستعملها كي يكون عندي كونتيتي كبيره. سينو كي نخدم هكذا برك حجم صغير نستعمل غير هاد لا تكنيك هكذا نستوهم بيان. فوالا نحيو لهم هاد لاباط الزايده، نعاودو نستوهم بيان باش نتحصلوا على شكل شباب حتى نكملهم كامل بلا ميم فاصون. هنايا بعد ما شكلت كامل لاباط ديالي في لي مول، فوالا هنايا نجيب فرشيطه وندير لهم هكذايا دي بيك هكذا، غير حاجه خفيفه باش ما يتنفخوناش في الفوغ. بون لاباط هذه اللي درتها معكم ما فيهاش لا ليفور شيميك، ما فيهاش خميره الحلوى، بصح على بالنا بلي لاباط تاع لي كيش تتنفخ مع السخانه تاع الفوغ. فوالا تانيك نعطيكم اون اسيوس، ما تتقبوش بزاف لاباط ديالكم تاع لي كيش ولا تاع لي تورت ولا سينو لاباط تيبس لكم تجيكم يابسه. هكذا غير كالكو ترو برك حاجه خفيفه. فوالا هنايا راني رايحه نغطيهم ونحطهم في الفريجيدير مده 10 دقائق باش تروبوزي لي بيان هاد لاباط ونتحصل على نتيجه مليحه. كما سبق لي وقلت لكم لي دو ريسيت تاعنا تاع اليوم لو تام تاعهم بلا كورجات، يعني لو تام تاعهم بالقرعه. الوغ هنايا لا فارصه لي كيش نحتاجو كميه تاع القرعه، استعملت انايا 4 حبات، غسلتها بيان سور وقسمتها بهذا الشكل اللي راكم تشوفوا فيه. ما ديروهاش بزاف خشينه سينون كي تاكلوا لي كيش ديالكم حديرونجيكم، وما ديروهاش تاني رقيقه سينون في المقله حتجيكم يابسه وتكحل لكم كي تقلوها. فوالا قسموها هكذايا متوسطه برك، رايحه ليجيرمون رقيقه ماشي حاجه كبيره. فوالا نحتاجو تانيك هنايا كميه تاع صدر تاع الدجاج، انايا درت 4 صدر تاع الدجاج رحيتو بالروبو. عندي هنايا حبه بصل كيف رحيتها بالغوبو. وبالنسبه لي زيبيس نحتاجو شويه ملح، شويه فلفل الكحل، وشويه تابل تاع البولي. فوالا لي بيس تاع الدجاج. هنايا راني بديت نوجد في لافاس ديالي.
في مقله درت لها كميه قليله برك تاع الزيت. نضيف هذيك الحبه بصل اللي قلت لكم رحيتها بالروبو. سيرحوها بيان، رحوها رقيقه باش كي تاكلوا هذوك لي كيش ديالكم ما تتلاقاوش مع لي مورسو تاع البصل. فوالا نقلوها شويه. وهنايا من جهه واحده اخرى راني بديت نقلي في هذيك لا كورجيت ديالي. فوالا نقلوها. بعد ما تقلى لي شويه هذاك البصل نزيدها ضربه صدر تاع الدجاج، قلت لكم رحيتو تانيك بالروبو. انا استعملت كميه قليله برك من صدر الدجاج باسكو ماش حندير كونتيتي كبيره تاع لي كيش. نتوما بيان سور الا درتو كونتيتي كبيره كثروا في لي زانغريديون. فوالا نحلوه بيان هكا بلا كليير. نديرو لهم هنايا لي زيبيس كيما قلت لكم. انا استعملت شويه ملح شويه فلفل الحل وشويه ليبيس تاع الدجاج. نتوما استعملوا ليبيس اللي تحبوا بيان سور. الا استعملتوا ليبيس تاع البولي حيتوالم بيان مع هاد لي كيش مع هاد لافارس حيجيكم بزاف بنين، يعطيكم ان غو هايل. انا نكملوا نطيبوا لافارس ديالنا على راحتها. نسيت ما قلت لكمش هنايا القرعه درت لها رشه صغيره برك تاع الملح، ما تكثروش بزاف باسكو ديجا لافارس رانا درنا لها. لو طون لي لافارس ديالنا راه يطيب هنايا نجو نوجدو كيف لاباريا كيش في الغيسيبيون. درت زوج حبيبات ولاد الدجاج، نضيف عليهم هنايا كاس تاع الحليب. بالنسبه للحليب تقدروا ما تعوضوه بكاس تاع لا كريم فريش. فوالا كل وحده دير واش عندها في الدار. وهنايا نزيدو رشه صغيره برك تاع فلفل الكحل ورشه صغيره تاع الملح. كيما راكم تشوفوا ما درتش كونتيتي كبيره. فوالا نضربوهم غير بالفوي. هيدا لاباري تاع لي كيش تاعنا تكون واجده. هيدا ميم حبيت هنايا تزيد فروماج رابي ولا فروماج بلون ولا تقدر تزيد. انا حنزيدو من الفوق. فوالا كل وحده تزيد الفروماج تاعها وين حبت. فوالا هنايا كيما راكم تشوفوا راني بديت نعمر في لاباستا لي كيش ديالي بلا فارس. هذيك القرعه بعد ما طابت لي خلطتها مع هذيك لافارس تاع البولي والبصل. فوالا راني نعمر فيهم. هيدا كي تعمروهم ابيو شويه بلا كويير هيدا باش يجيكم الشكل تاعهم شبال. مشو بيان لافارس. بعد ما درت لهم لافارس هنا راني ندير لهم في لاباريا كيش اللي خدمناها كيف هكذا نعمروهم. ما تعمروهمش بزاف بيان سور واش لازم برك. فوالا انا هنايا الفوغ ديالي راني شعلته على لافونس بيان سور. توجور لازم نشعلوا الفوغ تاعنا على لافونس. خليته يسخن. دوك نزيد لهم الفوق شويه فرomاج رابي وندخلوهم ان شاء الله باش يطيبوا. فوالا هنايا بعد ما درت لهم ديكوراسيون خفيفه برك غير بالفرماج. هنا حاجه اختياريه، تحبوا ديروا تحبوا ما ديروش. ديجا هما راهم بنان لافارس تاعهم تجي بزاف بنينه هايله. الوغ ندخلهم للفوغ هنايا يطيبوا. غنشوفهم خداو غنشوفهم طابوا من تحت وخداو لي هذيك لا بيل كولور دوري من الفوق حل حمار وحدهم. نخرجهم ولي كيش تاعنا يكونوا واجدين. الوغ ندخلهم يطيبوا ونتلاقاو ان شاء الله باش نشوفوا لي دو ريسيت تاعنا واجدين. لي دو ريسيت تاعنا تاع اليوم راهم واجدين. بالنسبه لا بروميير ريسيت شاركت معكم لا سوب تاع لا كورجيت ولا حساء تاع القرعه. شوفوا كيفاش يجي فريمون ما شاء الله. لا كولور ديالو بزاف شابه. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا. نشوفوا القوام تاعو كيفاش جانا. دايوغ ميم ريحتو راهي تشهي. بسم الله. شوفوا كيفاش تجي خاطره شويه. ديك المغرفه تاع الفارينه اللي درناها تختر لنا لا سوب ديالنا. تجي بزاف بنينه وكما شفتوا سهله. لي زانغريديون تاعها ما فيهم والو. هكذا باش نبدلو في لي سوب ديالنا ونكتشفوا دوطخ سافور. فوالا شوفوا كيفاش تجي ما شاء الله. تقدروا ميم تسربوها بوغ دي زانفيتي وراهي راح تحمر لكم وجهكم. وبالنسبه لا دوزيام ريسيت خدمنا كيف لي كيش بلا كورجيت تانيك لو تام تاع القرعه. فوالا كيما شفتوا معايا لا بريباراسيون تاعهم بزاف سهله ما ياخذوش كامل الوقت والبنه تاعهم واو فريمون بزاف بنان. نتمنى ان شاء الله تجربوهم وينالوا اعجابكم. نوريكم حبه كيفاش جات.
فوالا شوفوا كيفاش طابو محمرين بيان ما شاء الله. ديجا ميم كي ترفدوهم بزاف خفاف، لا بات تاعهم اون ديري با كامل كاينه اون بات تالمون خفيفه. نقسم معاكم بسم الله. شوفوا كيفاش يتقسموا فريمون ما تقدروش تشدوهم ميم با. فوالا انا حبيتهم هكذا مبسين. شوفوا كيفاش يجوا، شوفوا من الداخل اون ديري مشمخين فريمون ديك لا فارس تاعهم ما شاء الله. شوفوا كيفاش يجوا فوالا هكا باش تبان لكم بيان. شوفوا يتقسموا فاسيلمون، واحد الريحه راهي تخرج فريمون غيان ادير. شاهدكم ان شاء الله في الجنه، ان شاء الله تجربوهم تنجحوا فيهم وتشاركوني لي روتور تاعكم. فرانشمون الناس اللي يحبوا لا كورجيت ولا يحبوا القرعه كيما انا على بالي بلي راهم رايحين يغيكاليو بهاد لي دو ريسيت، سورتو لا ريسيت تاع لي كيش. الوغ هنايا نكون وصلنا لا فين تاع لا فيديو. نتمنى ان شاء الله لي دو ريسيت تاعنا تاع اليوم يكونوا نالوا اعجابكم. الى عجبوكم الوصفات تاع اليوم ما تنساوش ان جيم ان كومونتير ان بتي بارطاج. وحبيت نقول لكم واش راكم حابين تشوفوا كوم ريسيت، اي حاجه حبيتوها خلوها لي في لي كومونتير وان شاء الله ندير ان بتي بروغرام ونلبي لكم كامل الطلبات ديالكم. الوغ نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع وصفه جديده. مع السلامه.